فعشان كده حضرتك لازم تاخد بالك جدا من الموضوع ده. ولو هتتعامل مع مريض دايابيتك بالذات لو نوع اول تايب 1 ماشي على انسولين، خلاص هتدي له حاجه شوجر فري. طب مين الشوجر فري؟ امتى انا اتعامل بقى يا دكتور؟ امتى ادي دواء الكحه اللي انت مشوقني عليه بقالك محاضره ده؟ مبدئيا اول سؤال بنسال على الديوريشن. طيب سالت على الديوريشن، الراجل قال لي انا فوق الثلاث اسابيع، اعمل ريفير، مش هنكمل. طيب اوكي، لان احنا عشان نكمل محتاجين حاجات تانية، محتاجين اشعاعات، محتاجين تحاليل، ممكن عينات، ناخد عينه ونشوف والله تيوبريكلوزس ولا مش عارف ايه، قصص تانية. طيب حابب انت تكمل نقاش مع الراجل بس في اخرها هتوديه ريفير للدكتور، يعني من باب اللي هو مش هقول تسليه، من باب ان انت عايز تعرف اكتر وتحاول تخمن هو عنده ايه، نو بروبلم كمل. يعني لو عايز تكمل انت باقي اسئله كمل، بس انت مش هتطلع دواء، انت هتوديه ريفير في الاخر عشان تبقى امين. اوكي طيب، تحت الثلاث اسابيع هسال السؤال رقم 2، هي كحتك ناشفه ولا ببلغم؟ برودكتيف يعني ويت، ولا نون برودكتيف يعني دراي؟ والله الراجل قال لي ببلغم. طب هيعرفها ازاي؟ هيسمع صوت حشرجه في صدره، حشرجه في صدره، ده كده يعني ببلغم. طب قال لك معرفش، المريض قال لك معرفش، مش عارف، يبقى ايه يا شباب؟ طالما قال معرفش دراي كف. لو في حشرجه هيسمعها، لو قال لك مش عارف او مش عارف ايه الحشرجه اللي انت بتقول عليها دي، دراي كف، يبقى هو مش حاسس بيها. تمام تمام. اوكي طيب، قال لي برودكتيف. تاني تالت سؤال هسأله بعد البرودكتيف، طب يا ترى البلغم بتاعك لونه ايه؟ لو جاب سيرة ان في احمرار او دم او حاجة زي كده برضو ده ريفير. ماشي. طب قال لي لا مفيش دم ولا احمرار ولا حاجة، هو بس ميوكويد، ميوكوبيرلنت يعني تقيل. الميوكوبيرلنت دي ممكن تدخل فيها اصفر وتدخل فيها اخضر، كل ده يقع تحت اللفظ بتاع ميوكويد اند ميوكوبيرلنت. يعني يا اما تقيل وشفاف، يا اما اصفر، يا اما اخضر. طيب هسأل السؤال بعد كده، هل انا عندي سيمتومز تقيله، او الراجل اللي قدامي ده elderly والسيمتومز الاعراض تقيله؟ لو هوديه ريفير، اي حاجه تانية هتعامل معاه. تاني كده تاني، جالي سبيوتم، كحه بسبيوتم، حلو، سالت على السبيوتم ما فيهوش دم الحمد لله. طيب فاذا انا شاكك ها في فيفر. طيب سوري، انا شاكك في انفكشن، فسالت على اعراض الانفكشن، هل في سخونيه؟ لا والله ما فيش. هل في سيلان انف، زكام، الدنيا مقفله عندك هنا؟ لا والله ما فيش. اسهال؟ لا والله ما فيش. نو، يبقى كده ما فيش انفكشن. تمام. والكحه اللي عنده دي هقدر اعالجها، ما فيش انفكشن يعني حاجه بكتيريال او حاجه تقيله، الموضوع بس مجرد ممكن الرجي، فاقدر اتعامل معاه. تمام تمام. طيب قال لي انا عندي سيمتومز للانفكشن، طب هل اي انفكشن اقلق منه؟ لا عادي. اشوف الاول السيمتومز دي سيفير وهو الدرلي ولا لا. لو سيفير والدرلي هوديه لدكتور. طب لو السيمتومز اللي موجوده عاديه، سيمتومز بتاعت انفكشن عاديه ومعاها كحه، هعمل ايه ساعتها؟ هتريت، بس هنا هتريت الانفكشن زائد الكف، او هتريت السيمتومز اللي مع الانفكشن، هنجي لها كمان شويه وهنتكلم عليها. فاذا هنا كده انت وصلت ان انت عندك سيمتومز بتدل على انفكشن، والله الزكام، التهابات، سور ثروت، مش عارف ايه، هنعالج ده مع الكحه. طب هنا في الحاله اللي فوق دي، هنا كحه بس. طب ده كده في السكه بتاعت السبيوتم. طب لو قال لي انا ما عنديش سبيوتم، لا كحتي ناشفه، هسال السؤال اللي بعده، هل هي sudden onset يعني ظهرت لك فجاه؟
والله قال لي يس، ظهرت لي فجأة، دماغي تروح ان هو ممكن يكون فيرال انفكشن ظهر فجأة، او مش فيرال انفكشن، ممكن يبقى بوست نيزل دريب مثلا، من الحاجات اللايكلي كوزز اللي اتكلمنا عليها. لو قال لي في سيمتومز لانفكشن زي زكام زي سيلان زي مش عارف ايه، خلاص ده فيرال انفكشن. هتعامل معاه بالادويه اللي هنقولها، ادويه الكف بلس الكولد، ادويه البرد. اوكي. لو قال لي لا، هبتدي اسال سؤال يخص البوست نيزل دريب. ايه هو؟ والله هل في حاجه بتحس ان انت بتبلع ريقك، او في يعني بتبلع بلغمك، او عايز تطلع بلغم كتير؟ السؤال اللي سالناه المره اللي فاتت. قال لي يس، خلاص يبقى بوست نيزل دريب. هعمل ايه؟ هتريت برضه. طب ايه هتريت؟ ايه هنا؟ هتتريت الكف زائد البوست نيزل دريب. طيب يبقى احنا الناس الدايابيتكس بلاش تديهم السيربس عشان خاطر هترفع لهم السكر. دي حته فنيه بقى، دي حته شغلك، شغل صيادله. اوكي الدكتور كتب الدواء بس ده مريض سكر، هديله انا حاجه مكافاه ما تكونش فيها سيرب، سوري ما يكونش فيها السكر. طب يا دكتور الموضوع ده مهم يعني للدرجه؟ اه يا عم وربنا مهم. ما هو بياخد الدواء ده 4 مرات في اليوم ولا 3 مرات في اليوم، كميه سكر رهيبه بتخش له. السيرب ده بيبقى شربات شربات، حرفيا شربات مركز سكر. فكميه السكر اللي بياخدها دي قادره ان هي تبهدل له السكر في دمه. اوكي. فعشان كده حضرتك لازم تاخد بالك جدا من الموضوع ده. ولو هتتعامل مع مريض دايابيتك بالذات، لو نوع اول تايب 1 ماشي على انسولين، خلاص هتدي له حاجه شوجر فري. طب مين الشوجر فري؟ عندك في الكحه الناشفه حاجه زي النوتوسيل، ده في الدراي كف. وعندك في الكحه الويت البايسولفون. حد عنده معلومه عن منتج تاني حطها في الليست بتاعتك وانت بتذاكر. انا مش بقول لك دول الوحيدين، دول اللي على دماغي بس، اللي جم في دماغي. لو لقيت حاجه تانية شوجر فري، يا ريت بعد اذنك تكتبها لنا في الجروب بتاع التليجرام وفيد زمايلك بعد اذن سيادتك. اوكي. هو في يا دكتور الايفي برونت. الايفي برونت. اوكي مم. عظيم. الايفي برونت للكحه الناشفه ولا للبلغم يا دليل؟ هو مش كان حاجة يعني زيادة مش بالظبط، بس كان زياده بوصفه مع مين؟ مع الويت. مع الويت يعني. بالظبط. الايفي ليف، الايفي برونت بالذات، مش الايفي ليف عموما، الايفي برونت ده كان شوجر فري. اوكي 100 100. طيب حاجه بقى من المعلومات برضو المهمه واللطيفه اللي لازم تبقى انت عارفها عن منتجات زي البرونشيكم او منتجات الايفي، ان هي لا تصلح للحوامل. طيب ليه يا دكتور؟ عشان خاطر الايفي ليف مثلا في حاجه اسمها ايميترين او الايميتين، دي بتزود اليوترين كونتراكشن وبتزود الجي اي تي كونتراكشن. هي الايميتين اصلا كماده يعني بتساعد على الترجيع، بس هي بشكل عام بتزود الحركه بتاعه السموث ماسلز، سواء اللي في اليوترين او سواء اللي في الجي اي تي. فالايفي ليف خطر جدا على البريجننت وومن بالذات في اول ترايمستر. طب بعد كده مش مفضل نهائي نستخدم ايفي ليف. سيبك من الايفي ليف في الحوامل فاكس خالص. طب الموضوع بالشكل الاكستريم ده